هل جنون الشهرة ممكن يخليك تعمل أي حاجة؟ اتضح إنه مع بعض الناس ممكن. ده اللي حصل مع ستاس ريفيلاي. ستاس يوتيوبر روسي مشهور، كان عنده عدد كبير جدا من الفانز، وكان عنده صديقة اسمها فالنتينا جريجوريفا. فالنتينا كانت عايشة مع ستاس، وكانوا عايشين في بلدة اسمها إيفانوفاكا، وهي قريبة جدا من العاصمة موسكو في روسيا. ستاس وفالنتينا كانوا بيقدموا محتوى على اليوتيوب، بس المحتوى بتاعهم كان من نوع مختلف شوية. Смотри сюда, блядь, нахуй. Перед всей моей аудиторией, которых я ценю и уважаю. Сидишь, не опускаешь, нахуй. المحتوى كان كله ضرب وعنف، وستاس بيضرب فالنتينا. مش معروف يعني إذا كان بيتفق معاها ولا لأ. Пожалуйста, видео, господи, малый. Надя, Ты охуел, тварь, нахуй, а? Максим, он реально видно. Ты охуел, тварь, ебаная, нахуй. Это المهم إن ستاس حب يعلي الريفيو بتاعه على القناة، فبدأ يعمل كل فيديوهاته على اللايف، على البث المباشر، وكانوا المتابعين دايما بيطلبوا منه حاجات وبيبعتوا له فلوس في مقابل إن هو ينفذ الطلبات بتاعتهم. في آخر فيديو عمله ستاس، واحد من المتابعين طلب منه إن هو يطلع فالنتينا شبه عارية في البرد، ودرجة الحرارة في موسكو بتكون أصلا تحت الصفر، في مقابل ان هو يبعت له $1000. الامر اللي عمله ستاس حتى من غير ما يفكر، وطلع فالنتينا بالاجبار بملابسها الداخلية فقط في البلكونة، وفضلت ربع ساعة لحد ما فقدت الوعي. لما لقاها فقدت الوعي دخلها جوه، وكان لسه مكمل البث بتاعه بيسأله: ما يا رفاق، البنت مش بتنطق، مفيش فيها نبض، اعمل ايه؟ وبدأ يستدعي الإسعاف، وكان برضو بيصور، ولكن رجال الإسعاف ما سمحوش. وفضل مكمل ساعتين، بس فالنتينا كانت ماتت. وحتى ده مفرقش معاه، تم القبض على ستاس واتحكم عليه ب15 سنة سجن. بس دي كانت نهاية القصة، وراحت البنت كده في فيديو لايف، بس ده خلى الناشطين والحقوقيين في روسيا يطلعوا كتير جدا ويتكلموا انه ازاي موقع يوتيوب بيسمح بالعنف ضد النساء في حين ان هو بيعمل مشكلة على التعري. بس موقع يوتيوب خد اجراء واحد بس، وهو حذف الحساب بتاع ستاس ريفيلاي خالص من على اليوتيوب. شكرا ليكم، وما تنسوش تقولوا لي رأيكم في اللي عمله ستاس ده، وهل ممكن حد يعمل كده ببساطة. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. باي.